علاش السفارة الامريكية في الرباط خرجت ببيان رسمي كتشكر فيه المغرب بالسميه؟ واش حنا قدام عهد جديد من التحالفات الدولية اللي غتغير وجه المنطقة؟ واشنطن في اجتماع مجلس السلام برئاسة دونالد ترامب، ناصر بوريطة كان حاضر، وماركو روبيو كيأكد باللي السلم العالمي محتاج لمساهمة كل دولة وازنة، وهنا كيجي الدور المحوري للمملكة قانونيا ودبلوماسيا. هذا الشكر ماشي مجرد مجاملة، هذه تزكية للدور الريادي اللي كيلعبوا المغرب في إعادة الإعمار ودعم الاستقرار في الشرق الأوسط. التزام المغرب مالي وعسكري وسياسي، وهذا الشيء كيعزز المكانة ديالو كقوة إقليمية موثوقة. من صحراء المغرب لقلب واشنطن، الشراكة المغربية الأمريكية غادية في مسار تصاعدي. ملي كتهضر أمريكا على المساهمة المغربية، فهي كتهضر على المصداقية، التاريخ والقدرة على الفعل في الميدان. المغرب اليوم رقم صعب في معادلة السلام العالمي.